السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو انت بقى عروسة وبتجهزي، ولو انت ام وبتجهزي لبنتك ومحتارة تجيبي لها ايه ومش عارفة ايه الحاجات اللي تجيبيها وايه الحاجات اللي ما ينفعش تجيبيها، انا النهاردة جاية اساعدك. انا جاية عاملة لك فيديو النهاردة حلو جدا هيعجبكم بجد، وان شاء الله هتستفيدوا منه لان فيه معلومات مهمة جدا، وان شاء الله هتستفيدوا. يلا بينا نبدأ الفيديو. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما ننساش نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ونشارك الفيديو على قد ما نقدر بقى عشان الكل يستفيد. ويلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. في البداية كده تعالوا بس نتعرف على القماش بتاع الفوط. في الفوط طبعا أنواع كتير جدا ومصانع كتير وشركات كتير، وبس هي بتبقى في الآخر خامات تقريبا شبه بعض. فيعني احنا بقى تعالوا بس احنا بنقول الحاجات اللي المفروض نجيبها والحاجات اللي ما ينفعش نجيبها. في حاجات في فوط زي دي كده، بصوا بتحس ان هي عامله زي وبره كده، بتبقى القماشه بتاعتها منفوشه كده شويه زي الفوط اللي انتوا شايفينها دي كده. دي بتبقى عملية جدا، عملية في التنشيف، تمام. وسعرها كمان بيبقى معقول قوي، يعني سعرها بيبقى حوالي كده من 400 وطالع، بس مش بتطلع قوي، يعني معاكم كده من 400 ل 500. اسعارها بتبقى معقولة، تمام. بلاش نجيب الفوط اللي اقل من كده، يعني اقل من 300 ما تجيبوش الفوط دي لانها مش بتنشف، وبحس ان هي اصلا ملهاش اي لازمة خالص. فيعني المناسب معاكم من فوق ال 300 وطالع ده المناسب. نحاول بقى نشكل خلاص. عندكم بقى منها انواع كتير وخامات كتير جدا. في بقى الساده، والساده دي زي ما قلت لكم بتبقى عمليه جدا في التنشيف. وفي اللي هو بيبقى زي الحاجات دي كده، دي ساده وبيبقى برضو فيها رسومات واشكال حلوه. وبرضو بتبقى شكلها حلو جدا، غير من غير ما يبقى فيها اي حاجة ولا شغل ولا حاجة. وفي حاجات تانية زي دي كده، بصوا بتبقى فيها بقى زي وردات وفيها تطريز، وفي حاجات بقى بيبقى فيها زي جوبير. انواع كتير جدا اهو. شايفين برضو في هنا انواع تانية فيها زي جوبير كده. الحاجات دي حلوة برضو. وبرضو بيبقى شكلها حلو، وفي نفس الوقت برضو أسعارها معقولة خلاص. بس الحاجات دي بنجيبها للاستخدام العادي خلاص. في حاجات بقى تانية هوريها لكم دلوقتي، دي بنجيبها بقى لتزيين الدولاب. بس دي الحاجات اللي هي الاستخدام العادي. في معلومة تانية بقى مهمة جدا، وانتي بتجيبي الفوط دي تاخدي بالك من الألوان. حاولي على قد ما تقدري ما تكرريش الألوان، لأن في مصانع بتبقى، يعني أولا المصانع المشهورة جدا في الفوط دي عندك السروجي وعندك النجار. في مصانع كتير جدا، بس يعني دي تقريبا أشهرهم خلاص. وأنضف حاجة بصراحة لما تجيبي فوط بيبقى الشغل ده بيبقى نضيف جدا. بس في مصانع بتبقى الفوط بتاعتها بتبقى غامقة، وفي مصانع بتنزل فوط بتاعتها بتبقى فاتحة. فانتي حاولي بقى على قد ما تقدري توفقي بين الاتنين، يعني تجيبوا بقى الالوان، ما تحاولوش تكرروهم، يبقى عندك كل الالوان في الدولاب. يعني مثلا لو هتجيبي مثلا 30 فوطة ولا حاجة، حاولي، هو طبعا مفيش 30 لون يعني، بس هتبقى درجات. فانتي على قد ما تقدري بقى حاولي ان انتي تبقى، بصوا هنا في الوان، بصوا الالوان مختلفة تماما وشكلها حلو جدا، وفي الوان طبعا فاتحة هنشوفها دلوقتي مع بعض. بس الالوان زي ما قلت لكم حاولوا ان انتوا ايه تشكلوا عشان كمان الدولاب بتاعك يبقى شكله حلو. بصوا بصوا الشغل ده. هي دي بقى القماشه اللي انا بكلمكم فيها، هي دي اللي بتنشف. وعايزه اقول لكم برضو ان مقاسها كبير جدا. ومقاسات الفوط برضو في مقاسات فوط كبيره، وفي مقاسات فوط بتبقى الفوط العاديه بتاعتنا تبقى وسط. فانتي بقى على قد حاولي ان انتي ما تجيبيش المقاسات الكبيره، لان يعني بحس ان هي برضو مش هتبقى عمليه، لان الفوطه كده كده يوم او اتنين وبتتشال. فعشان ما تجيبيش بقى مقاس كبير ويبقى تحطي بقى تملي الغسالة على في الاخر، يعني هي اصلا مش بتقعد خلاص. فحاولوا ان انتوا تجيبوا الفوط الصغيرة، بتبقى خفيفة كده وخفيفة في الغسيل، ومش بتلم معاكي غسيل كتير. فانا بقى ايه بفضل ان انا اجيب الفوط اللي هي العادية بتاعتنا الصغيرة، ما نجيبش الفوط الكبيرة خلاص. بصوا بقى فيها اشكال كتير جدا، بصوا الاشكال بتاعتها، في اشكال كتير جدا وانواع كتير قوي. ماشي. او في بقى اللي هي بجوبير، وفي اللي هي طبعا الساده ما فيهاش اي شغل خالص، بس بيبقى فيها حاجات بسيطه كده من تحت. بصوا دي برضو فيها زي تمويجه كده، شكلها حلو قوي برضو ومختلفه. وبيبقى شكلها هاديه شويه عن الحاجات اللي هي بيبقى فيها تطريز قوي. بصوا دي برضو فيها شغل برضو كده. الحاجات دي كلها زي ما قلت لكم حاجات عمليه شويه. تعالوا بقى للحاجات، نيجي بقى الحاجات اللي هي ودي طبعا اسعارها بتبقى زي ما قلت لكم متوسطه. اسعارها ما بتبقاش عاليه قوي، يعني الفوط بتبقى في حدود 500 جنيه ولا حاجه. انما تعالوا بقى للشغل العالي،
هو ده بقى. بصوا شايفين الحاجات دي بقى، دي بقى شغل بيبقى اغلى شويه. وطبعا لازم نجيب الشغل الغالي ده عشان ده اللي بنزين بيه الدولاب. اهو شايفين بقى الحاجات دي، الحاجات التانية دي اللي متطرزة دي، هي دي بقى اللي بيبقى لازم اهو. هو ده بقى اللي انا بكلمكم فيه. الحاجات دي بقى لازم نجيبها للدولاب. وكمان بتبقى بصوا فاتحة كده فواتح، وشكلها مبهج جدا، وشكلها يفتح النفس كده لما يتحط في الدولاب. تحسوا ان هو دولاب عروسة يعني، مش تحسوا ان هو دولاب بقى. حاولوا على قد ما تقدروا تفتحوا، بس برضو مش هنستغنى عن الفوط الغامقة. خلاص، يعني لازم يبقى عندك كده على الاقل 6 فوط كده ولا حاجه غامقين. وانما الفوط الفاتحه دي بتبقى برضو حاجه العرايس، لازم تبقى فاتحه شويه. خلاص، بصوا بقى التشكيله كلها. بس دي بقى بيبقى سعرها غالي شويه، يعني سعرها بيبقى يعني من 700 وطالع. بصوا برضو الحاجات دي شايفين فيها تطريز حلو قوي. زي ما قلت لكم دي لازم نجيب منها برضو للتزيين الدولاب. بس من يعني برضو خلينا بقى رحيمين كده شوية بماما وبابا، ونجيب طقم واحد او طقمين بالكتير، يعني على حسب طبعا امكانياتكم. بس يعني حتى لو الظروف ميسرة، زي ما قلت لكم دول مش عمليين. وخصوصا الحاجات اللي بيبقى فيها تطريز دي، يعني مش هتبقى عملية قوي. فهو طقمين بس كفاية، يعني 8 فوط حلوين قوي يعني، مش ما تزوديش عن كده. خلاص، اهو شايفين الحاجات بقى اللي بيبقى فيها شغل هادي، وبيبقى فيه قماشة بتبقى حلوة، وزي قماشة قطيفة كده، وبتبقى حلوة وبرضه بتنشف حلوة جدا، بتبقى برضه سعرها عالي شوية. دي بقى بتبقى عملية اكتر من الحاجات التانية اللي فيها تطريز. بصوا شايفين برضو الاشكال اللي انا بوريها لكم دي اللي بتبقى زي قطيفة كده، شغلها هادي جدا. والحاجات بتاعتها بصوا اشكال طبعا كتير والوان كتير جدا، ما شاء الله جميلة جدا. بصوا هو ده اللي انا بقول لكم عليه، الحاجات اللي هي الهادية دي، والالوان مختلفة. احنا في الوان، بصوا لو تاخدوا بالكم الالوان قريبة من بعض، بس يعني مش قريبة قوي، بس مختلفة، يعني ما نروحش نجيب مثلا نفس الالوان. تعالوا هنا بقى في بقى الحاجات اللي انا عايزة اوريها لكم، اقول لكم عليها، اللي هو البشكير. البشكير ده انا من وجهة نظري، انا عندي في الدولاب 2 سايباهم في الدولاب من يوم ما اتجوزت، ما استخدمتهمش بصراحة يعني. لان انا جبت البورنوس، فالبورنوس هو بيغني عن البشكير. فلو انت يعني بفضل ان احنا بلاش نستغنى عن البشكير ده خالص، لان طبعا بيبقى سعره غالي على الفاضي. يعني هو في ناس بتحب تستخدمه، خلاص براحتك يعني، الناس اللي بتحب تستخدمه براحتك. بس انا زي ما قلت لكم جبت البورنوس عملي اكتر. يعني بصوا البورنوس بقى فيه بقى البرانس كتير جدا، انواع كتير واشكال كتير، وفي بيبقى كمان معاها فوط، وبيبقى فيه معاها فوط كبيرة برضو مش صغيرة، وفي بيبقى معاها فوط صغيرة. على حسب طبعا الشركات والمصانع اللي بتنزل الحاجات دي. خلاص، دي بقى نصيحة مني ليكوا، يعني بلاش، بحس البشكير ده مش عملي. لو انتوا حابين وعايزين تجيبوه هاتوا واحد بس، ما تزودوش. وطبعا البرنس ده مش هتستغنوا عنه. في ناس بتستغنى عن البرنس وممكن تجيب بشكيرين، خلاص براحتكم. يعني المهم ما تجيبوش الاتنين، يعني ما نجيبش البشاكير ونجيب البرنس. خلاص، بصوا بقى التشكيلات بقى الفوط ما شاء الله بقى. بصوا التشكيلات والجمال بقى، والحاجات الحلوة دي المبهجة دي اللي شكلها بيفتح النفس. عندكم بقى تشكيلات كتير جدا. انا قلت لكم بقى نصيحة عن الحاجات بصوا بقى الفوط دي برضو عجبتني قوي، شكلها حلو قوي ولونها حلو كمان. بصوا بقى يعني بقى اتنقوا بقى واختاروا براحتكم. بس زي ما قلت لكم لما نيجي ننقي بقى، ننقي نحاول يبقى فيه تشكيلة من الغالي، بين الغالي والرخيص. ما نجيبش كله مش رخيص كمان، ما ننزلش الحاجات الرخيصة قوي. لان يعني في مثل كده بيقول ايه عندنا في مصر، بيقولوا الرخيص مغيظ، يعني مش بيبقى حلو. بس تعالوا بقى نشوف الفوط دي. بصوا الفوط دي انا اول مره اشوفها بصراحه، اللي هي فيها التموجات دي الفوط دي انا اول مره اشوفها. وبيقولوا ان الفوط دي بتبقى ضد البكتيريا والحاجات دي. فانا ما اعرفش بصراحه، ما جربتهاش. بس يعني هو صاحبه المحل قالت لي ان الفوط دي بتبقى ضد البكتيريا والحاجات دي، وبتبقى طبعا غاليه، يعني حوالي 800 وشويه، على حسب بقى طبعا المصانع بتاعتها. فبرضه لو حابين تجيبوها جيبوها براحتكم، وبيبقى برضه شكلها حلو مش وحشة وجديدة ومختلفة. نيجي بقى هنا للفوط بتاعة الأطفال. زي ما قلت لكم هناك بقى مش هنجيب، يعني نحاول على قد ما نقدر ما نزودش يا جماعه على الفوط. يعني لو جبتي 4 اطقم من الفوط حلوين قوي الكبار، وتعالوا ونجيب طقمين من الفوط الصغيره وخلاص على كده. يعني انت بالكتير قوي مش هتطلعي اكتر من 8 فوط مثلا، يعني هتطلعي 8 فوط هيتبقى معاكي اكتر من 20 فوطه في الدولاب، هتستخدميهم امتى؟
ربنا طبعا يمد في عمركم يا رب، ويفرح قلوبكم جميعا يا رب، ويسعدكم ويفرحكم كده، وتتمتعوا بحاجاتكم يا رب. بس يعني برضو ايه، زي ما قلت لكم انا الحاجات اللي هي الكتير ملهاش لازمه. طبعا بيبقى فيه بقى عندكم بقى فيه فوط المطبخ، وفيه فوط طبعا الحمام، في اشكال بقى والوان وحاجات كتير جدا، برضو مش هنستغنى عنهم. خلاص دي فوط المطبخ، برضو مش هنستغنى عن فوط المطبخ، لازم هتجيبي لك طقم كده من فوط المطبخ. خلاص بصوا فيها اشكال طبعا. بصوا الاشكال دي حلوه جدا. يعني عندك بقى ايه تشكيلات كتير. وطبعا بصوا بقى اهم حاجه برضو ما ننساهاش اللي هي فوط السفره. فوط السفره دي مهمه جدا، يبقى عندك فوط المطبخ مهمه، فوط السفره مهمه. هتجيبي لك برضو من فوط السفره لازم هتجيبي 12، او مثلا في اطقم بتبقى 5 في الطقم، هتجيبي طقمين. خلاص ما نجيبش او اكتر كمان، لان لو عندك عزومه فبتبقي محتاجه طبعا كميه اكبر. بصوا برضو الفوط دي شكلها حلو جدا، دي فوط سفره برضو، شكلها حلو قوي. فزي ما قلت لكم ما نقلش عن 12 فوطه، يعني حاولوا على قد ما تقدروا ما تقلوش عن 12 فوطه، لان لو عندك ضيوف فمش هيبقى، لو عندك عدد يعني مش هتبقى بقى ايه، هتطلعي بس 6 ما عنديش غيرهم، فمش هينفع طبعا. خلاص يبقى هنجيب ايه الحاجات دي، ناخد بالنا منها ان هي لازم هنجيبها عددها يكون اكبر. انت ممكن ما تقللي من فوط الاطفال وجيبي فوط من الفوط دي زودي فيها، فاهمين قصدي؟ لان دي طبعا مهمه جدا عشان ما تبقيش في حد معزوم عندك تبقي مكسوفه. بس تعالوا بقى هنا برضو دي كلها تشكيلات للبشاكير، طبعا كل دي تشكيلات للبشاكير. زي ما قلت لكم بقى دي حاجه ترجع لكم بقى، عايزين تجيبوه هاتوه براحتكم. خلاص بس انا نصحتكم نصيحه، لو عايزين تجيبوه هات واحد بس. تعالوا بقى هنا بقى لطقم السراير. اطقم السراير دي بقى يعني بحر كبير جدا. اطقم السراير دي بس عايزه اقول لكم معلومه حلوه قوي. اطقم السراير دي بيبقى فيها الاطقم اللي بيبقى فيها شغل كتير ده مش عملي. انا بحب الاطقم الساده البسيطه، لان اللطقم الساده البسيطه دي لما بتيجي تتفرش مش بتضايقك في النوم، وبتبقى برضو يعني في، عايزه اقول لكم حاجه، الجوبرات الحاجات دي كلها الرسمه دي بتبقى تحت اصلا في الكنار بتاع السرير، مش بتبقى في وسط السرير. خلاص بس في قماش، بيبقى القماش ده بيضايق وبيحرر في الصيف والحاجات دي كلها، فناخد بالنا من القماش ده. يبقى القماش قطن اللي انت بتختاري طقم السرير فيه، بيبقى بتختاري طقم السرير يبقى القماش بتاعه قطن، وما يكونش من اللي هو اللي تحسوا ان هو بيبقى ناشف شويه كده وبيصهد. وبرضه لازم تجيبي، بصوا الالوان اهم حاجه، الالوان بقى، لان هي الالوان دي اللي بتفتح او بتنطق اوضه النوم. فيعني حاولوا على قد ما تقدروا تجيبوا الوان مبهجه، الوان كده تحسوا ان هي ايه، بلاش الالوان اللي هي تقفل الاوضه. يعني بلاش الالوان، انا عن نفسي ده طبعا الشغل ده تركي، اللي انتوا شايفينه ده كله ده شغل تركي، وبيبقى طبعا اسعاره اغلى من الاسعار اللي انتوا شفتوها الاولانيه دي، الحاجات دي بتبقى اغلى منها. وبرضو الحاجات الخامه بتاعتها بتبقى انضف شويه. كل الشغل ده الحاجات دي كلها بتبقى تركي. آه اما بالنسبه لي بقى انا عايزه اقول لكم حاجه. انا برضو لما جيت اتجهزت جبت حاجات اللي هي الوسط زي دي كده، وجبت بصراحه 3 اطقم. انا كنت جايبه ال3 اطقم دول من متجوزه من 7 سنين كده. جبت ال3 اطقم دول، كان الواحد فيهم عامل حوالي 850 جنيه او 900. انا ما بستخدمش غيرهم بصراحة، خلينا واقعيين، يعني الحاجات التانية دي مش بستخدمها، غسيل فرش على السرير كل حاجة بيبقى شكلهم حلو، وفي نفس الوقت بتغسلي وتعمليهم بيرجعوا زي الأول، وتحسوا ان هم عمليين. ومقاس السرير بيختلف طبعا، مقاس الملاية بتاعت السرير ناخد بالنا منها واحنا بنشتري، لان في ملايات سرير كانت صغيرة، ولو انت بقى السرير بتاعك بيبقى كبير شوية فبتبقى يعني ايه، ما مش بتعرفي تفرشيها قوي. خلاص وبتبقى كمان وش المخدة بتاعها بيبقى صغير، فلما تيجي تسألي بقى كده مثلا تشوفي السرير بتاعك مقاسه قد ايه، وتقارني باللطقم السراير اللي انت بتجيبيها، لازم تشوفي مقاسها، مقاس الملايات ومقاس طبعا وش المخدة. وبرده في هنا بصوا في اطقم سراير بيبقى معاها الفوط بتاعتها، والوان بقى كتير جدا زي ما قلت لكم. واحنا بنختار الالوان ناخد بالنا من الالوان اللي بتفتح وتنطق.
هتقولي لي زي الوان ايه؟ بصي هقول لك حاجه، ممكن الالوان بتختلف من على حسب الخامات، السرير، خامه القماشه نفسها. يعني في لون ممكن يبقى في قماشه بيبقى حلو قوي، وفي لون بيبقى في قماشه تانية ما بيبقاش حلو. فاحنا بقى ايه، احنا بالنظر كده بناخد بالنا من الحاجات اللي نحس ان احنا لو فرشناها بيبقى شكلها حلو. طبعا زي الالوان بقى، عندك الروز، عندك ممكن كمان الالوان اللي هي اللي طالعه موضه الايام دي كده، اللي هي البينك، الطوبي، الزهري، اللبني الفاتح، الابيض طبعا او الاوف وايت مش بنستغنى عنه طبعا، لان ده بيبقى بتاع الفرح. يعني ليله الدخله لازم نجيب طقم ابيض، ده اول حاجه. وبنجيبه برضو يكون قماشته حلوه وخامته حلوه، لازم نجيب الطقم الابيض ده ويكون حلو ونظيف. بص برضو اللون ده حلو جدا، اللون ده مبهج قوي وشكله حلو قوي. بص يعني انتوا حاولوا تحسوا كده السرير ده لما يتفرش باللون ده هيبقى شكله ايه. خلاص. في ناس طبعا بقى بتحب الالوان اللي هي الاحمر، الاصفر، الحاجات المفرقعه دي، بس الحاجات الهاديه دي بتبقى شكلها حلو. بصوا برضو الالوان دي طالعه موضه حلوه جدا. ماشي. دي بالنسبة بقى لإطقم السراير زي ما انتم شايفين. وفي طبعا بيبقى مشجر في إطقم سراير، الملاية نفسها بتبقى مشجرة برضو، نجيب منهم، نجيب طقم أو طقمين على الأقل اللي بيبقوا برضو مشجرين، بيبقى شكلهم حلو برضو. دي بقى الكوفرتات، عندك كوفرتات بيبقى فيه كوفرتات ومعاها ملايات، دي برضو نازلة جديد. وفي بقى كوفرتات بتبقى سادة. يعني احنا ان شاء الله هعمل لكم حلقة تانية كده مفصلة بقى عن الكوفرتات والبطاطين والدفات والحاجات دي كلها، لانها برضه الحاجات دي كلها ما تقلش اهمية عن الحاجات دي. وهقول لكم برضه ايه اللي تجيبوه وايه اللي ما ينفعش تجيبوه. خلاص. بس احنا دلوقتي في طقم السراير. طيب هتقولي لي بقى اجيب كام طقم سرير؟ يعني بصراحة، يعني على حسب امكانياتك، معاكي من 15 طقم لحد 30 طقم. اكتر من كده ما تزوديش بصراحه، بيبقى افتراء يعني. وعايزه اقول لكم حاجه كمان، ان في ممكن نجي في الناس اللي هي بقى مش بتبقى مقتدره، ممكن لا تجيبي يا حبيبتي طقمين كده او ثلاثه من اللطقم اللي هي حلوه برضو، ما تبقاش غاليه قوي ولا رخيصه قوي، تجيبي لك 5 اطقم ولا حاجه منهم. وفي كمان بيبقى في اطقم فرداني كده بتتعمل اصلا. في ناس بتخيطها وكده. يعني لو انت مثلا ظروفك ما تسمحش ان انت تجيبي لان لازم هتغيري برضو فرشة السرير كتير وكده، ولازم برضو انت عروسة كل شوية هتجيبي لون والحاجات دي، فجيبي اللطقم دي واعمليها، مفيش مشكلة. لو انت مش مقتدر ان انت تجيبي كل اللطقم بنفس الرينج ده. فمش عيب يا جماعة ولا حاجة، الموضوع سهل جدا وبسيط. انت ارضي بس واقتنعي، وخليكي كده راضية باللي ربنا قسمهولك، مش اكتر من كده. وان انت زي ما قلت لك هتجيبي كام طقم كده، يبقى عندك ضيوف، يبقى في عيد، يبقى في مناسبة كده، هتفرشيهم كام طقم يكونوا حلوين برضو. مش هقولك يعني نزود برضو، بس يعني على الاقل برضو على حسب امكانياتك، مش اقل من 10 اطقم كده يكونوا في علب، عشان برضو لما يجوا يتحطوا في الدولاب يبقوا ظاهرين برضو ان انت جايبه حاجه حلوه. وفي نفس الوقت ممكن تجيبي زي ما قلت لكم الملايات او اللطقم اللي هي بتبقى ايه، فرداني، دي بتبقى في ناس بتخيطها وكده، وبتبقى برضو غيار للسرير حلو مش وحش. بس دي بقى يعني ايه كده، شايفين بقى دي برضو كوفرتا. والكوفرتا برضو مش بنستغنى عنها برضو، لما الجو بيبقى بين الصيف والشتاء مش بنستغنى عنهم. فبرضو لازم نجيب برضو واحدة او 2 بالكتير. خلاص. لو انت برضو عندك سرير اطفال او كده، بيبقى محتاجة ان انت تجيبي واحدة صغيرة، لو في صغير، وفي بتجيبي واحدة للسرير كبير. وفي كمان اطقم بيبقى فيها 2، فممكن تجيبي طقم فيه 2 وخلاص على كده. انا بكده خلصت الفيديو بتاعي، يا رب اكون قدرت افيدكم واستفدتوا مني ولو بمعلومة بسيطة، وربنا يفرح قلوبكم. وما تنسوش بقى نشارك الفيديو مع بعض، والسلام عليكم.